السبب ده اللي بيخليك ما تخسش حتى لو انت عامل دايت. بقول لك ايه، وانا ينفع افطر باتيه الصبح؟ طب شويه دونتس ومكسرات. جسمنا ليه فترتين بيبقى في اعلى معدلات امتصاصه ساعتها. اول ما بتصحى من النوم وبعد التمرين مباشره. والعاده اللي انت بتعملها في الفطار الصبح قادره ان هي تقتل نتائجها في الدايت. والعاده دي هي اني من وقت للتاني بفطر بكميات سكر عاليه. وده خطر على صحتك ونتائجك عشان بيؤدي ان سكر الدم يرتفع جدا مره واحده، بعد فتره قليله بينزل تاني مره واحده، يبقى عامل زي المرجيحه كده. وده عشان الاكلات اللي بتحتوي على سكر عالي زي الباتيه والدوناتس مثلا كده، السكر بتاعها سريع الامتصاص فبيدخل الدم يعلي السكر بتاع الدم هواء. العاده دي بتؤدي ان جسمك بيخزن دهون كنتيجه للموضوع، غير ان هي بتعلي معاك الكريفنج طول اليوم، يعني جسمك بيفضل مشتهي السكر طول اليوم. والحل هنا ان انا اركز على الكربوهيدرات المعقده في الفطار بالذات، زي الشوفان، البطاطس. وبكده هتحافظ على صحتك ونتائج الدايت.